السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كي دايرين خوتي خواتاتي؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الطاجين كيجي رائع رائع بزاف بزاف. كيمزج ما بين المالح والحلو، يعني بجوج، كاين فيه المذاق الحلو والمذاق المالح. وراكم عارفين المالح مع الحلو راه كيجي شي حاجه رائعه بزاف. بسم الله، ندوزو للمقادير. هنا خاص ضروري يكون طاجين. عندنا هنايا اللحم على حسب عدد الاسره، البقري ولا الغنمي ولا اللي كان. هنايا عندي انايا اللحم ديال الماعز، عندي هنايا الربيع والثومه، عندي واحد البصله مشلضه. هنا عندي التوابل، عندي سكنجبير شويه بزيت، عندي شويه ديال القرفه، شويه ديال الملحه، شويه ديال البزار وشويه ديال الخرقوم. ندوزو بسم الله على بركه الله الطريقه. بسم الله، نديرو اللحيمات، نديرو عليهم البصله، نديرو الربيع والثومه، نديرو هاد التوابل اللي عندنا، نديرو الزيت البلديه، ودابا غندوزو باش نديو الطاجين ديالنا يتشحر مزيان، يتقلى مزيان مزيان حتى دوك اللحيمات يدخلهم الطياب. اللي عنده الفاخر يديروه على الفاخر، راه كيجي يعني حسن بزاف كاع، كيجي لذيذ. واللي ما عندوش بحال انا دركا ما متواجدش عندي الفاخر، غادي نديرو غير على البوطه. من بعد ما يتقلى مزيان ويدخلوا الطياب مزيان مزيان اللحم يكون قرب يطيب، عاد باش ندوزو للمقادير التانيين. خليكم معايا البنات. هنا من بعد ما تقلى الطاجين، تقلاو اللحيمات مزيان مزيان، غندوزو باش نديرو عليهم الخضره. هنا عندنا الجلبانه، عندنا مطيشه مقطعه، عندنا بصله مقطعه رقيقه بزاف، وتا كنقطعوه كنبقاو نديرو ليها هكا بصباعنا باش تجي رقيقه بزاف بزاف على هذا الشكل، تجي رقيقه. هنا عندنا خيزو، عندنا الزيتون، عندنا الزبيب، وعندنا البرقوق. خليكم معايا. هنا من بعد ما درت خيزو والجلبانه وخيزو، ضروري يكون شويه شويه عريض بحال هكا، نخليو شويه غليظ ما نرقوش. دابا غندوز باش ندير هاد البصله من هنا من الفوق. بسم الله. ضروري خصني نخدم بيديا، ما عنديش مع ديك ندير المعالقه ولا. المهم نكمل التستاف ديال الطاجين ونرجع معكم. البنات الطاجين ديالنا ها هو. ملي كنديروا البصله كنديروا فوقها مطيشه، عاد الزبيب، عاد الزيتون من الفوق، وكندوروا البرقوق هكا من الجناب. كنزيدوا شويه الربيع من الفوق كاع، كنديروا شويه الربيع، كنديروا شويه ديال الملحه، وهنا كنمرقوا بكاس ديال الماء، كاس غير صغير ديال الماء. دابا غادي نردوا الطاجين على العافيه، تكون ناقصه على نار مهيله. وصدقوني جربوا هاد الطريقه والله ما غادي تشبعوا منه، راه كيجي بنين بنين بزاف. من الطواجن المفضلين عندي هو هاد الطاجين. ودابا غادي نردوه على العافيه يطيب، ومن يطيب ان شاء الله نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي. البنات، وهنايا دزت باش نوجد معكم واحد العصير اللي ساهل بزاف وفيه مكونات بسيطه وكيجي زوين بزاف. هنا عندي واحد حبه ديال التفاح مقطعه بالقشره ديالها، كنحيدو لها غير الزريعه ونقطعوها. هنا عندنا وريقات ديال النعناع، وهنا عندي حامضه اللي حيدت ليها العظام.
قطعتها هكا شرائح وحيدت ليها العظام باش ما يجيناش العصير ديالنا مر. وهنا عندي 3 المعالق ديال سنيده، يعني الحلاوه كتبقى على حسب الذوق. وهنا في الكاس ديال الطحانه هنا عندي اطرو ديال الماء، اطرو ديال الماء. غنزيدو عليه هاد الحامض، غنزيدو عليه هاد التفاح، نزيدو هاد الوريقات ديال النعناع، نزيدو هاد السنيده. نخليهم هنايا في الكاس واحد 2 دقائق على ما تذوب ليا سنيده، ونطحن مزيان. ومني نطحنوه نصفيوه ونقدموه بالصحه والراحه، يكون بارد. البنات الطاجين ديالنا ها هو واجد، رافقناه مع شليضه مع خبيز ديال الدار. الطاجين ها هو، عرفتي راه كيجي معسل ما تشبعوش منه والله. غير جربوا هاد الطريقه ان شاء الله غادي تعجبكم. هذا هو الطاجين المفضل عندي من بين الطواجن كاملين. والعصير ديالنا ها هو واجد. العصير كيجي على هذا الشكل ده، كيجي رائع. لا الطاجين لا العصير، غير جربوه وردوا عليا الخبار. وهذه هي غديوتنا لهذا النهار، اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحه وراحه غداكم تنتوما. وما تنسوش اللايك الى عجبكم الفيديو وبارطاجيوه. ونخليكم هاد الساعه. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. يلا بسلام عليكم.